بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. وبعد، الفتوى تقول: متى يسمح للمرأة الحامل أو المرضع الإفطار في رمضان؟ وهل يجب دفع الكفارة والصوم أم الكفارة فقط؟ سؤال: فضيلة الدكتور محمد راتب النابلسي المحترم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتوجه إليكم بالشكر الجزيل على هذا الموقع المفيد، ونود أن تتفضلوا مشكورين في إجابتنا حول هذا الموضوع. خلال شهر رمضان المبارك مرضت زوجتي، ونصحتها الدكتورة المشرفة عليها كونها حامل بأن لا تصوم، فلم تصم إلا يومين خلال الشهر المبارك. وقد قرأت وسمعت فتاوى مختلفة حول هذا الموضوع، ومنهم من يقول أنه يجب أن تدفع كفارة وتصوم بعد ولادتها الأيام التي أفطرتها، ومنهم من قال أنه يجب أن تقضي هذه الأيام، ومنهم من يقول أنها يجب أن تدفع كفارة فقط كونها سوف تلد في الشهر الرابع وسوف تكون مرضعة فيما بعد. أرجو إفادتنا وجزاكم الله عنا كل خير. الجواب: بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. وبعد، الأخ الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إجابة على سؤالكم نفيدكم بما يلي: مسألة إفطار الحامل أو المرضع في شهر رمضان مسألة خلافية بين العلماء قديما وحديثا، والأكثرون على إلحاقها بالمريض إن خافتا على نفسيهما من الصيام فتفطران وتقضيان، أم إن خافتا على الرضيع والجنين فتفطران وتقضيان وتفديان، أي تدفعان الفدية. والراجح الذي تدعمه الأدلة الصحيحة أن الحامل والمرضع إذا أفطرتا، بغض النظر عن التفاصيل التي سبقت لزمها الفدية فقط دون القضاء، والفدية هي إطعام مسكين عن كل يوم. وهاك بعض الأدلة: عن أنس بن مالك الكعبي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله وضع عن المسافر شطر الصلاة والصوم عن المسافر وعن المرضع والحبلى. رواه أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه وهو صحيح. وعن ابن عباس قال: أثبتت للحبلى والمرضع يعني رخصة، وعلى الذين يطيقونه فدية إطعام مسكين. سورة البقرة. رواه أبو داود وغيرهما وهو صحيح. وعنه عن ابن عباس قال: إذا خافت الحامل على نفسها والمرضع على ولدها في رمضان، قال: يفطران ويطعمان مكان كل يوم مسكين ولا يقضيان صوما. أخرجه الطبراني وأسناده صحيح على شرط مسلم. وقد جاء عن ابن عمر بأسانيد صحيحة أن امرأته سألته وهي حبلى فقال: أفطري وأطعمي عن كل يوم مسكين. وعن نافع قال: كانت بنت لابن عمر تحت رجل من قريش، وكانت حاملة، فأصابها عطش في رمضان، فأمرها ابن عمر أن تفطر وتطعم عن كل يوم مسكين. ويتجلى يسر الإسلام وانسجام أحكامه مع الفطرة في مراعاة واقع المرأة التي أنيطت بها مهمة الإنجاب والإرضاع، فالمرأة تقضي نصف عمرها تقريبا بين حمل وولادة وإرضاع وحيض ونفاس، وإلزامها بقضاء صوم أيام حملها وإرضاعها إن أفطرت كالمريض والمسافر معند جدا، وإلزامها بقضاء صوم أيام حملها وأرضاعها إن أفطرت كالمريض والمسافر معند جدا، يطول مدة ذلك وتراكم أيام القضاء سنة بعد سنة، فيتعذر قضاؤه. لذلك جعل لها الشارع حكما خاصا في الصيام، وكان جعله كالمريض المزمن والعجوز الذي لا يقوى على الصيام في إسقاط القضاء والاكتفاء بالفدية، عدلا ورحمة، والحمد لله رب العالمين. نذكر أيها الأخوة أن هذه الإجابات مباشرة من الدكتور محمد راتب النابلسي. لا تنسوا دعمنا بالاشتراك وتفعيل الجرس، وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم ونفع بكم.